سلام سلام والحلوين تاوعي، كي راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديدة ليكم. وحشة يا الحلوين تاوعي. كيما وعدتكم نحط لكم فيديو نهار الحد ونحط لكم فيديو نهار الخميس. الا كنت مليحة وشت روحي ريحت، راني نزيد ننشط في القناة ونحط لكم فيديو، نختار كاش نهار اخر يامات من ايام الاسبوع ونحطو. المهم نشكر كامل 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 اللي مشتركين في القناة، ونشكر المتتبعين تاعي المتتبعات تاعي، نقول لهم شكرا والف شكر لكم. قد ما نشكركم قليل عليكم، وربي يعطيكم ما تتمنوا وربي يعطي على حسب القلوب. البنات على هكا ديما نقول لكم زينوا القلب، زينوا قلوبكم. المهم الحلوين تاعي، اين عشاق القهوة؟ قولوا لي اين عشاق القهوة؟ البنات سمعتوا باللي صح، صحوا لي هذه المعلومة، انا سمعتها بصح مانيش عارف est-ce que صح كاينه منها ولا كذب ولا ما على باليش. قال لك القهوة رايحة تنقطع في الاسواق، على هكا زادوا لها في ال prix تاع القهوة. شتو remarquيتو؟ المهم انا القهوة يقطعوها ما يقطعوهاش ما على باليش بها، ما نكذبش عليكم، انا القهوة ماهيش اختصاصي، مانيش من عشاق القهوة، بصح ماما اختي من عشاق القهوة، تشرب القهوة صباح تشربها عشية، وكون ما تشربهاش ما ترقدش. انا كون نشرب قهوة في الليل ما يجينيش الرقاد، تحرم عليا الرقاد، بصح هي ترقد normal. يا ويلكم يا حليلكم يا اصحاب القهوة، يا عشاق القهوة. المهم الحلوين تاوعي، مانيش عارف هذه المعلومة est-ce que صحيحه ولا لا. لا انا راني نشرب فيها، دوك نفسر لكم علاه. البنات انا عندي l'anémie، parce que على بالكم باللي درت، على باليش لا على بالكم ولا ما على بالكمش، درت عملية من قبل تاع ال fibrome نحيتو، وقبل ما نحي ال fibrome كان داير لي l'anémie وفقت به retard هذا ال fibrome، على هكا عندي l'anémie حادة. دائما تسيبوني مع الدواء و les analyses، وكل خطره نعير وكل خطره هكا. تسمى كي نروح عند الطبيبة البنات سيت كامل، والله العظيم لا سيت كامل. واش قالوا لي؟ قالوا لي شربي زبيب الكحل ديريه في الماء، ومع الصباح كلي هكا 7 حبات ولا، والعدس الاحمر مع العسل الحر. سيت بزاف صوالح، même القهوة الكحله قالوا لي عليها، راني نشربها بصح ما نقدرش نشربها هكاك البنات، نفتت فيها الكاطو. ذاك البيمو عشقي البنات، ما نكذبش عليكم، افضل بيمو عندي في الجزائر، يعني كي ناكلو نتفكر صغري. وكاع هكا البنات، ماشي غير انا، نتوما ثاني ياك، ما تكذبوش عليا، ما نكذبوش على روحتينا. يعني هذا البيمو عشق الجزائريين. بصح البنات طلع في ال prix، كان يدير 5000 7000، والله لا نشري 11000. انا كيما يكون عندي والو والو نجبدو ونشربه، نشرب به قهوة. رحت نجري لهذاك الفطور، على بالكم بلي كي يكونوا عندي ضياف ندير فطوري يعني هو الاول. درت شطيطحه بطاطا البنات تاع بكري يامات زمان يا حاجي. انا هذه شطيطحه بطاطا جد الله يرحمها ويذكرها على خير، يوم جاتها الرحمة، طلبوا لها الرحمة البنات، كانت تدنا شطيطحه بطاطا واحد الذوق يا البنات، واحد الذوق والله يا البنات لحد الان ما زال ذاك الذوق في فمي، اقسم لكم بالله كل ما نتفكر، كل ما ندير شطيطحه بطاطا نتفكرها. المهم سيوها رجعوا لي بالخبر البنات. درت في طاجين شوية زيت وحبه بصل، حبه بصل هكا râpيتها شو صغيرة مش كبيرة، مع حبه طوماطيش râpيتهم، درتهم يتقلاو، بزت عليهم نقيت البطاطا. درت ثاني الثوم البنات، râpو معاها شوية ثوم. والبطاطا كي تقشروها البنات وتقطعوها، قطعوها شوية خشينه، ما تقطعوهاش رقيقه، parce que كي طيب راح تفتت. ودرت واحد جامبو، راكم عارفين نبغي نطيب بالجامبو البنات، كاين يقول لك ماهوش مليح ومنه ومنه، بصح اختي انا نبغي نطيب بالجامبو. وزدت لها مغرف كبيرة تاع طوماطيش مصبره، وحده رند، وخليتهم يتقلاو مليح مليح. ودرت مغرف سكر ليهم les épices اللي هو العكريف الكحل والراس الحانوت، خليتهم يتقلاو غير شوية ومرقت. بعد مرقت نقصت عليها وخليتها تكتك وطيب في غرضها. المهم البنات اليوم باغي نهضر لكم في واحد ال sujet انا اللي لقيته بحال لقيته شغل مناسب هكا ولا ما على باليش انايا. المهم كل واحد يعطينا رايو في التعليقات. البنات ما نكذبوش على روحتنا، حنا في l'Algérie. سواء من عائلة الام ولا من عائلة الاب. دائما نصيبوا واحدة في la famille اللي تطيح علينا بالشكاوي، تظل تشكي، تظل تشكي، تقول لها السلام عليكم تشكي لك، تقولي لها كي راهم ولادك تظل تشكي لك، ولادي ما مش خدامين، ولادي دقهم المدير في الخدمه، وليدي اليوم نقصلو في الدراهم. كي راهي بنتك الحمد لله مع راجلها، تقول لك راجلها راه غابنها، راجلها ضربها، عجوزتها غابنتها، مع هي راهي عايشه à l'aise، مع هي راهي تظل تشكي على اتفه الحاجة تشكي. تقولها كي راهم ولادك، ولادك يجيبوا غير بال 18 و 19، الله الله يقراو ما شاء الله. تقول لك ما همش يقراو، والله ما قراو، ما همش يحطوا كاع راسهم في القرايه، كنت تشوفي راهم غابنيني، كنت تشوفي نضل معاهم. هي كاع ما كاش منها. نقول لك علاه تشكي، نقول لكم علاه تشكي. تشكي parce que باه تنحي العين على روحها، تشكي باه تنحي المشاكل على روحها، تشكي باه تنحي الحسد على روحها. فهمتوني علاه تشكي؟ هكا تشكي تعطيك كامل الطاقة السلبية اللي كانت فيها كامل تعطيها لك ليك. علاه قاعدة الشيء؟ علاه تبيها كل يوم تدس وكل يوم تدس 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 في النعمة اللي طاها لها ربي؟ علاه با ما تروحش منها عندها النعمة. مثلا يقولك فأما بنعمة ربك فحدث. هنا راح نقول لك يا بنت الناس، النعمة اللي طاها لك ربي باه تحمديها، باه تحمدي النعمة اللي طاها لك، ماشي باه تهضري بها للناس. فهمتيني؟ تما اللي يشكوا انا بالنسبة ليا عندهم الصح. اقضوا حوائجكم في السر والكتمان. نقول لك علاه العين واعرة، راهي توخذك في ولادك، في راجلك، في صحتك، في كلش. الحل الوحيد اللي نعطيهولك، اقضوا حوائجكم بالسر والكتمان. الناس بزاف راهي عايشه بالشكوى، بصح رابحين. احسن طريقه باه تعيشي فيها في l'Algérie لازم انك تشكي وتشكي وتشكي، parce que كون تقولي الدنيا راهي معايا مليحة راهي تتحكس عليك. وانتم واش تقولوا لي؟ est-ce que صح كاينه منها ولا ني غلطه؟ ولا فسروا لي البنات. انا بالنسبة ليا انا ما نشكيش، الحمد لله يا ربي، والله ما نشكي، فهمتوني؟ ما نشكيش واسراري ما نخرجهمش، باه نكون صريحه معاكم، فهمتوني؟ اسراري ما نخرجهمش. بزاف بنات رايحين يتفقوا معايا على هذا ال sujet تاع نشكو باه تنجحي في حياتك، ولا باه تبعدي عليك الحسد والعين والغيرة والمشاكل وكاع. كاين تقول لك لا لا، وكل واحد ورأيه، وكل واحد كيفاه تخمامو كاع، فهمتوني؟ على الاقل كي ما تشكيش ما تحكيش صوالحك، خيطي فمك، دبري خياطة تخيط لك فمك. والله يا البنات اقضوا حوايجكم في السر والكتمان، باه ربي يبارك لكم في ذيك الحاجة، باه ربي يزيدكم من نعمه، فهمتوني؟ هذه هي الحلوين تاعي. نكون وصلنا نهاية الفيديو، وراني شاركت معكم بطاطا جوز كيفها جات الله الله. ما تنساوش الى عجبكم الفيديو وعجبكم الموضوع تاع اليوم تخلوا لي j'aime في الفيديو، وثاني تخلوا لي تعليق شباب كيما نتوما شابين حلوين تاوعي. نقول لكم bye bye، تهلاو في روحتكم، تلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.